يا رب العالمين صل على طه الأمين في كل وقت وحين املأ قلبي باليقين ثبتني على هذا الدين الله الله واغفر لي والمؤمنين حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله Allah. God bless you all. Thank you. मैं चुप के तोड़ा